الخير عليكم la famille، كنتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. بقيتوا معي دابا انا كاين في المطار ديال مدينة الصويره، كيف ما كتشوفوا معنا تبارك الله. اول مرة غادي نركب في الطيارة وغادي ن partager معكم هذه الاجواء ان شاء الله كي دايرة. ما تما تشيكينا الخوت ليه. دابا نستناو النوبة باش ندخلو عاوتاني هاد الجمارك هنايا. انا الخوت من بعد ما دوزنا ال checking انا جينا دابا كنتسناو الطيارة بما تجي. تبارك الله ال terrain قداش، اللهم بارك. الاحساس يا سلام، والله الا يا سلام. دابا غادي نجربوا داك الاحساس ديال فاش كتطلع الطيارة من شحال هادي وانا كنتسناه باش نجربوه ان شاء الله، واليوم غادي نجربوه وغادي ن partager معكم الاحساس كي داير. تبارك الله اللهم بارك. ربي تجي بلاصتي حدا الشرجم يا رب، حيت احسن بلاصة اللي يقدر الانسان يجلس فيها هي حدا الشرجم. في 18 ناري ركبت على الزهر عندي، شو جيت حدا الشرجم. هي غادية هي غادية، زيد زيد زيد. الحمد لله الخوت احنا وصلنا في امان بخير وعلى خير. احسن حاجة لانك كتوصل دغيا، وهاد الشركة هذه اللي مشيت معاها عندها واحد التوقيت الصراحة اللي واعر exact بالضبط. خرجت مع 3 وصلت مع 4 هنا ساعة. مرحبا بينا في طنجه.